نشارك معكم ان شاء الله في هذا الفيديو ألذ بريوش كيجي خفيف بزاف وقطني ومهوي من الداخل، كيجي اكثر من رائع، كنصحكم تجربوه، والاهم بدون دلك ولا مجهود وبمكونات اللي هي بسيطة وبطريقة تحضير اسهل. فبلا ما نطول عليكم خليكم معايا حتى الاخير الفيديو. الا كنتوا اول مرة كتزوروا قناة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وما تنساوش لايك الفيديو الى عجبكم اكيد. في واحد الاناء كنضع جوج كؤوس العنبه من الحليب الدافئ، ما يكونوش عامرين كيف ما كيبان لكم. غنضيف عليهم نصف كاس من السكر سنيده، غادي نخلي لكم ان شاء الله المقادير في صندوق الوصف. وغنزيد عليهم ملعقة كبيرة من خميره الخبز حبوب، sachet وحده من السكر vanille.